حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. لاول مره تشوفوا قناتي ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعلوا زرار الجرس علشان يوصلكم كل فيديوهاتي الجديده. وكمان يا ريت لو الفيديو عجبكم تعملوا لايك للفيديو. وحبايبي واصحابي اللي على فيسبوك ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو ومتابعه للصفحه وشير للفيديو. النهارده هنعمل مع بعض قراءه. هنشوف حبيبك شايفك ازاي، بيقول عنك ايه. هنعرف كل حاجه هو مخبيها جواه عنك. يلا بينا نبتدي كده على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب يلا بينا نبتدي حبايبي. بداية كده، بداية القراءة، شايفة ان كان في حاجة، في امنية في حياتك او في حاجة انت كان نفسك فيها. ولو حصلت كنت هتبقى مبسوط جدا وسعيد جدا، وكانت هتبقى سبب سعادتك او حاجة مهمة جدا في حياتك انت كان نفسك فيها. لكن للأسف هي ما حصلتش. القدر كان مانعها شوية. ليه كان مانعها عنك شوية؟ لان لسه وقتها ما جاش، وقت فرحة تحقيق الشيء ده لسه ما جاش. تمام. شايفاك ان انت مدي ظهرك لحبيبك في شيء في العلاقة دي، او في شيء في علاقتك انت وهو انت مش راضي عنه، هو اللي بيبعدك عنه. رغم ان انت ممكن تكون بتحبه وفاتح لك قلبه يعني انت فاتح له قلبك سوري. لكن عايز تاخد موقف، لان في حاجات مش عاجباك. انت عايز تحافظ على كرامتك، عايز تحافظ على كبريائك، عايز تحافظ على صورتك وشكلك قدامه. بالنسبة له هو، انا شايفة ان هو متلخبط متوتر. هو شخص عايز يعيش حياته شوية، وفي نفس الوقت عايز ياخد خطوة، عايز يعمل حاجة في العلاقة، فهو متوتر مش عارف يعمل ايه. مش مركز، مشتت ما بين توطيد العلاقة واخدين خطوة فيها، وما بين ان هو عايز يعيش حياته. فمش عارف يعمل ايه، مش عارف يكمل معاك ولا يسيبك ويبعد عنك علشان يعيش حياته بالصورة اللي هو عايزها. تمام. فشايفة عنده طاقة حيرة كبيرة جدا، ويعني ومش قادر ان هو يرسله على بر. زي ما قلت لك، شايفة ان انت لسه بتحبه رغم ان انت متضايق منه، ونفسك ان هو يغير من نفسه. لكن للأسف هو شخص معتز جدا بآرائه وبأفكاره، ومصمم جدا على اللي في دماغه، ومش عايز يغيره. هو حابب التحرر، مش عايز خنقة، مش عايز تكتيفة. يعني مصمم بصورة كبيرة جدا على اللي في دماغه. وخلي بالكم، تصميمه على اللي في دماغه ده مخليه تعبان، مش مخليه مرتاح. يعني هو عايز كل حاجة، عايزك معاه لكن مش عايز يرتبط بيك، عايز يعيش حياته وانت موجود في حياته. فهو دلوقتي لما انت بعدت عنه بسبب الشيء اللي انت مش راضي عنه ده، اللي هو مش عايز ان هو ياخد خطوة، او ان هو يوطد العلاقة، او ان هو يرجع لك، او ان هو يتحمل المسؤولية، مخليه تعبان. لان هو ما كانش متوقع ان انت ممكن تسيبه تديله ظهرك. كان متوقع ان انت هتستحمله وهتيجي على نفسك وهتستحمل اي حاجة. لكن انت زهقت وتعبت، قلت له خلاص اعمل اللي انت عايزه. زي ما قلت لك، هو عايزك معاه لكن من غير قيود، لان هو شخص اناني، شخص اناني جدا، عايز يمتلك كل حاجة على طريقته. زي ما قلت لك، هو مش عايز يخسرك، لان هو شايف ان السعادة اللي معاك هو مش عايز ينهيها، مش عايز يخسرها. لكن هو في حيرة ما بين حبك وما بين حريته. هو عايز بداية جديدة لكن على طريقته. شايفة ان في حاجة حلوة بتتحرك ناحيتك، الشخص ده في حاجة جواه حلوة بتتحرك ناحيتك. شايفاه ان هو برضو حاول ان هو يبعد عنك ويهرب منك، لكن ما قدرش. لقى في شيء بيشده ناحيتك، مش قادر ان هو يتخلص منك او يتخلص من حبك.
شايفاه كمان ممكن يكون كدب عليك في حاجة او علشان يوصل لحاجة، وخلي بالك انت شخص ذكي وفاهمه كويس قوي وعارف ان هو بيكذب عليك، بس بتفوت، بتسامحه، بتغفله، حتى لما بتيجي تعاتبه بتعاتبه بهدوء ما بينك وما بينه. شايفة كمان ان انت كنت خايف او متردد تقوله ان هو يعني ياخد خطوة في العلاقة، او ان هو يعمل حاجة، وده كان بسطه، لان زي ما قلت لك هو مش عايز قيود، هو مش عايز ارتباط، فده كان مريحه ان انت مش بتقوله، مش بتضغط عليه، مش بتقوله ان انت عايز خطوة، ان انت مش عايز حاجة. بس عايزة اقولك على حاجة، انت ما طلبتش منه خطوة او ان هو يعمل حاجة لان انت عارف ان هو مش هيتخلى عنك، انت عارف ان هو بيحبك، انت رغم كذبه ورغم اللي هو بيعمله ده انت واثق في حبه ليك. هو كان فاكر ان هو هيقدر يهرب من العلاقة زي قبل كده، الشخص ده دخل في علاقات كتير قبل كده، بس كان متعود يعيش الاوقات الحلوة في العلاقة وبعد كده خلاص ينهي العلاقة. كان متعود ان هو يدخل يعني يعيش شوية في اي علاقة ويهرب، لكن معرفش، وده مريحك مخليك زي ايه، قاعد كده على ارض صلبة، لان انت عارف ان هو مش هيسيبك، مش هيتخلى عنك بسهولة، وان هو هيندم في يوم من الايام على اللي هو عمله معاك. انت واثق في نفسك جدا وعارف ان هو بيحبك، وعارف ان هو عايزك، ومتأكد منه بنسبة 100%، لان انت بالنسبة له شيء مهم جدا وبتعمل له توازن في حياته. تمام. طيب هنسحب كروت تاني كده برضو نشوف الدنيا. تمام. شايفاه ان هو عايز يبان ان هو قوي، لكنه من جواه خايف جدا، خايف يخسرك بعد الحركة اللي انت عملتها معاه، وبعد الموقف اللي انت خدته معاه ده خوفته. شايفاه كمان من جواه عايز يعترف لك وعايز يقول لك انا شخص بخيل عاطفيا، اي علاقة كنت بدخل فيها كنت باخد ما بديش. انا اتعودت على كده، ان انا طول الوقت اخد، عمري ما بدي لحد حاجة، لكن معاك حاسه ان هو عايز يديلك كل حاجة، وده بسبب الحب الكبير جدا اللي هو حبهولك، وهو دلوقتي عارف قد ايه هو بيحبك، وزي ما قلت لك ده مخليك واثق من مشاعره 100%، رغم ان انت عارف ان هو بيكذب في حاجات كتيرة جدا، وفي سلبيات كتيرة جدا، وفي حاجات مش حلوة كتيرة جدا، لكن نقطة حبه ليك دي هي اللي مقوية قلبك، وهو ده اللي فارق معاك. انت عندك استعداد ان انت تغفر له اي حاجة في سبيل ان هو يحبك، في سبيل ان انت تكون جوه قلبه، لان دي اكتر حاجة انت بتدور عليها واكتر حاجة انت عايزها، او بتخليك ان انت تصبر على كذبه او تعديله، لان هو باقي عليك وعايزك، حتى لو انت يعني هتبعد عنه وهتديله ظهرك، فدي حاجة بسطاك جدا كمان. هو منجذب ليك جدا ومتأكد ان هو منجذب ليك، بس هو محتاج القوة والشجاعة والجراءة اللي هو يقدر ياخد قرار ويقدر ينهي التردد اللي جواه. شايفاك ان انت كمان شخص عاقل جدا وشخص حكيم، فلازم تتعامل معاه بعقل وبحكمة، وتسيب له الباب موارب، وتديله فرصة وتديله وقت ان هو يفكر، وان هو ينهي التوتر والقلق اللي جواه، وياخد قرار، ياخد قرار ان هو يتخلى عن حياته، يتخلى عن نزواته، يتخلى عن حريته، وياخد خطوة ناحيتك او يعمل حاجة ناحية العلاقة، سواء رجوع او سواء توطيد العلاقة، ايا كان بقى نوع العلاقة. تمام. فلازم تتعامل معاه بعقل وبحكمة وبهدوء شديد جدا، كحب بيحبك وكمشاعر جواه مشاعر، وانت عارف ومتأكد، حتى لو كل الناس قالولك ان هو مش بيحبك، انت عارف ان هو بيحبك. تمام. طيب دي كانت قراءتنا النهاردة، اتمنى انها تكون عجبتكم، يا ريت لو الفيديو عجبكم ما تنسونيش في لايك وشير وكومنت حلو، وباي باي.